اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم يا أحلى متابعين؟ يلا تعالوا وياي اليوم جولة كلش حلوة. اليوم أني والأهل رايحين المنتزه كلش حلو. فخابرني خطية أخويا الكبير قال تجينا على مود نطلع، عازمك على العشاء، أخذك وأني وأهلي ونروح للمنتزه، خلي الجهال يغيرون جو. خطية اجاني للبيت وأخذني ولقيته متسوق، جايب معلاق وجايب دجاج همين. فقال انت عليك تتبليهم، قلت له تمام. فهنا دا انظف الخضرة، دا نحضر، وهنا جابوا المعلاق رشيت عليه رشة ليمون، على مود شوية الزفارة مالته ويقل من الدم مالته. فهنا أنا قعدت أني دا أشيش جوي جهالي من المدارس، أخذتهم. فجو من المدارس نزعتهم ملابسهم، غسلتهم كلهم، قلت عمو ثاني يوم ما عندي شي قبل نطلع. عاد حضرت أهم شي غراض المدرسة، درست المطارات، خلصت الاحتياجات مال الدوام. والله خابرني الساعة 6:00، قال ها، قال محضرة روحك؟ قلت له ها على وعدنا؟ قال اي غير احنا متفقين اليوم نروح. قلت له يلا اوكي، انا ما عندي شي، اهم شي خلصت شغلات المدرسة. عاد والله اخذنا ورحنا للبيت اهلي، قلت لكم جيت هو متسوق، بديت نحضر. هسه هنا أنا دا اشوفكم الخبطة مال الدجاج، حطيت ليمون ودبس الرمان، وحطيت 7 اشكال، وحطيت كمون، وحطيت بابريكا وفلفل اسود، وخبطتها كلها، وراح اتبل بيها الافخاذ. كلش طيبة مال شوي هاي الخلطة، وتعطي لون بالشوي كلش حلو. فمثل ما قلت لكم، قلت له أنا علي كل شي أحضر، قال إي، وهناك أني أشوي. عاد هنا أنا تبلتهم، راح أخليهم تقريبا ساعة لحد ما نوصل هناك عمود قبل نشويها. وهنا وصلنا، وهاي منقلتنا الحلوة والفحم، وشغلنا الفحم وبدينا راح نشوي. أجواء كلش حلوة، وخاصة ويا أهلي من نطلع كلش حلوة تكون الأجواء ولما. هنا الجهال انطلقوا كلهم راحوا للألعاب، ظلينا احنا نشوي، قلنا أحسن لأن النار وجمر، قلنا لحد ما يكمل الشوي نحضر العشاء ونصيحهم. رحنا وقت كلش متأخر، ورا الغروب بهواي. يلا حضرنا كل شي ورحنا. وهنا ريحة الأفخاذ تجنن، الخلطة كلش حلوة كانت وطعمها كلش طيب، والمعلاق يخبل هم صار كله طازج. وهنا بدينا، خلينا الطماطة والبصل لازم ذني ويا الشوي كلش طيب، ذا طماطة وبصل. وهنا لازم الشاي سويناه على الحطب، مجربين الشاي على الحطب يكون طعمه غير عن الشاي اللي على النار، يخبل يصير. فمثل ما قلت لكم هو خطية تكفل بالشوي كله، يشوي واللي يريد يسوي له لفات وياكل، واللي بعده ينتظر لحد ما يكمل الشوي كله. بس والله كلش حلوة الأجواء وتونسنا مثل ما قلت لكم. سووا لكم هم لما ويا الأهل وغيروا جو وطلعوا وتونسوا، لازم شوية تنفهون عن نفسكم، ما يصير كله بيت بيت، هم يصير عندكم ضغط، فيعني لازم فانتوا تغيرون جو والأولاد يغيرون جو هم نفس الوقت. فيعني طلعة سريعة شي بسيط لعندكم سووا وروحوا وتونسوا. وهنا أنا خلص عشانه وأشوفكم المعلاق والمنظر، فالشي والطعم يخبل كله كان طيب. وهنا رجعنا للبيت، وهنا مخلص بنزين سيارته، قال خلي أفول، على طريقه قال أفول بنزين. فهنا نهاية الفيديو خلص، إن شاء الله عجبكم وكان خفيف. اللي ما مشترك بالقناة يشترك ويفعل الجرس، واللي مشترك يحط ال like، وانتظروني بفيديو جديد، ومع السلامة.